والله مش عارفه بكره برمضان كيف حنفيق، كيف حنصحصح على الشغل. ليه هالقد عم بتصعب الامور؟ بالعكس انا بنطر ناطره لشهر رمضان. في هيك بتحسي نفسيتك مرتاحة، بتحسي بامان داخلي، بعدين هو شهر التسامح والمحبة، ليه عم تكبري شهر الموضوع؟ التسامح، معك حق، بس تخيل تفيقي وما تشربي قهوة وما تشربي نسكافيه. معقول تخلي فنجان قهوة يتحكم فيكي؟ على فكرة هيدي لضعاف الشخصية واللي ما عندهم اراده اللي مثلك. انا ضعيفة الشخصية؟ ايه. مثل ما بدك، بكره تبقي فرجينا وجهك برمضان. يا عمي روقي، شو بك؟ شو عملت لك؟ روقي. شو عملتي لي؟ بعد ناس قلت لك، بعد ناس قلت لك تعميني كمان. هو انا ما حكيت ولا كلمة. لا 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 احكي، لا احكي، لا احكي، احكي، يلا احكي. شو صاير معك؟ شو صاير معك؟ ما احكي شو صاير معك؟ ما عم بقدر فيه، ما عم بقدر فيه. ما بيأثر، بس فنجان قهوة. عادي، بيقطع النهار، بيقطع النهار، ما شهر الخير. بس انت ليه عم تعملي بحالك هيك؟ انا هبلة، انا هبلة، انا هبلة، انا طلعت هبلة، انا طلعت هبلة.